شوفوا من دينا العمرة وتبعوا معي مليح الفيديو هذا. السلام عليكم. بعدوا بعد بعدوا بعد. واش يا عمي، لاباس؟ هذه النصبه تاعك، عندك passeport ولا ما عندكش؟ عندي. تروح العمرة بلاش ولا ما تروحش؟ ان شاء الله لو كان نلقى نروح. جاتك عمره بلاش؟ ان شاء الله. جاتك عمره بعثها لك ربي سبحانه، وراني جيت نخير في الزهر لهنا، لقيتك تبيع في الدبشه، راني جيت نعطيك العمرة هذه بلاش. لا تبكي، لا تبكي تودي، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. هذه عمره ربحناها في موبيليز، فيسبوك تعطاها شخص، عطاوني زوج عمرات، قلت نمدهم في طاق صوافه قدام الناس كامله، ها، قدام الناس كاملة قلت نمدها العمرة هذه. الحمد لله يا رزق ربي وجد لنا ال passeport، دوك من بعد نعيطوا مريقل اخويا، يا ربي يسهل. السلام عليكم، واش تخدم يا حبيبي؟ كيس راه؟ بقيت عمره. تروح للعمرة بلاش؟ نروح. تروح؟ نروح. مثبتة؟ jamais رحت؟ تخدم الكسر هذا، واش عندك مدخول؟ هذا عندي 700 ألف. عندك 700 ألف؟ هذا ما عندي. مبروك عليك يا أخويا. مبروك عليك. عمرة تاع موبيليز الناس كاملة خوتي ان شاء الله، يعني هذه مديتها يا ولدي، ما تبكيش، ما تبكيش يا صاحبي، رزق ربي هذا، رزق ربي سبحانه. اسمع، تاع بلاش هذه جابها ربي gratuit. جينا خيرنا زوز عباد من هنا ما نعرفوا فيهم حتى واحد، ناس يخدموا زواوله. الحمد لله، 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 الحمد لله.